أهلا وسهلا بكم شباب في قناتي أحمد حمودي العجيلي. واليوم عندنا لعبة الماينكرافت. طبعا شباب راح أشوفكم شلون تسوون شيء عجيب وغريب. ما أريد أصير مثل مقلد للبرامج، بس أنا حبيته وحبيت إنه أشوفكم مظهره. طبعا شباب راح نطب للسوق نشتري الأغراض بالعش، بس للمسوي السوق المفتوح. وهسه راح نشتري الكل من المطلوب من عندنا. نشتري من الغراض هذه، اولا ناخذ منها، اذا شفنا شي ناخذه. طبعا شباب ما لقينا شي، وخلينا نروح على الاسلحة نشوف. راح نشتري هذا، واذا عجبنا هذا نروح هنا. ما نلقي شي ولا راح نلقي. طبعا شباب نروح هنا نلقي الشي المذهول الرائع الجميل المبدع، هذه او هذه. شباب هذا اللي كلنا نحتاجه، وراح اشوفكم شنو. شباب كل هذا اللي اقول لكم عليه، كل اللي راح نحتاجه، راح اللي ما نحتاجه راح ما نبقي، بس اللي نحتاجه راح نبقي. مثل ما قلت لكم كل هذا ثلاث اشياء. راح اشوفكم شنو قيمة والذهول اللي راح تشوفوه بعينكم. اولا ناخذ، وها هي اخذنا. النوب نقوم نصعد بيه، راح هسه نصعد وراح نبدي نكمل إلى جميع الشباب والمشاهدين اللي هسه يشوفوني. لا تنسوا الاشتراك والاعجاب بالصفحة. مثل ما قلت لكم راح تسووه على شكل عواميد. وهسه ناخذ هاي، بس لا يجوز ان تاخذها ونحطها. هسه نحطها. هاي بس للتحديد حددنا، وراح نشوف شلون راح نحدد. هسه احنا بعد ما حددنا راح نكسر الطوابق اللي حددناها ونحطهم هنا. نكسر الطوابق ونشوف اللي راح يصير ان شاء الله. طبعا مثل ما شايفين شباب لعبة ماينكرافت ما حد ما مشارك بها وما حد ما مطلع فيديو عليها، واللي يحبها جدا يطلع فيديوهات ليشوف الناس قيمتها ومهارتها وجدورتها الرائعة. شباب بعد ما كملنا هذا كملنا، راح نشوف ايش راح يصير. من كملنا المستوى اللي قلت لكم عليه، نكسر الطوابق اللي ما نحتاجها. وبعدين نعطيها الحصار ثاني. بعد ما كملنا طبعا شباب، اذا على ما اظن يجوز راح ينزل وياي احد. خلينا نشوف. شباب انا ساكت لان ابى اشوفكم ظهور اللعبة وجمالها، ما علينا الا ان كملنا ان شاء الله. راح اشوفكم ظهور هذه المنطقة بعد ما شفناها. اول شي راح اسكت لان راح افكر شلون. شباب هسه احنا كملنا المستوى، بس صارت عندنا شغلة وراح هسه اكملها ان شاء الله. مثل ما شايفين هسه الطابوقة ذني طالعين بعد ما يخليهن، بينما هذه اللاصقة تجعلها تخرجها وتدخلها بسهولة. تعملوا وياي وراح تشوفون جديد حلوة المنطقة. تعالوا خلينا نشوف شلون راح يصير هذا. اول شي ناخذ هذه الحمر ونحطها هنا، وبعدين نجيبها ونحط هنا وحدة، ونطير شوية ونحط هنا ايضا وهنا. خلينا نحط شكان ضوء ونشوف. خلينا نحط ضوء حتى نشوف. تعالوا شباب خلينا نحط الاحمر، ومن بعد ما حطينا هذا الاحمر خلينا نشوف اذا ما يأتي بالغرض او بالغرض المفيد. خلينا نسد الباب بعد ما شفنا. شوفوا شباب بكبسة زر راح تشوفوا ايش راح يطلع. واو، احلى شي اشوفه. خلينا نشوف هاي ليش ما تشتغل. تعالوا نصلح الخطأ. خلونا نصلح الخطأ هنا. Wow، احلى شي اشوفه من هذا الفيديو. Wow، شنو هالشي؟ شنو هالشي شباب؟ هسه اللعبة احلى شي اشوفه من هذه اللعبة هو هذا. خلينا نشوف ايش راح يصير بعد. هسه نشوف. شيء يشعر بالذهول، شيء رائع، شيء مجنون مجنون والله مجنون. شيء أكثر من رائع، شيء أكثر من مخيف، يبهر الأصدقاء. صح إنه أبو ثلاثة، بس أنا شوفت لكم إياه أبو ثلاثة لأن أنا على طريقتي، بسوي على طريقتكم وخلينا نشوف شلون راح يصير. شباب كل هذا كل اليوم اللي اقدر اسوي لكم اياه من برنامج او قناتي حمود العجيلي، و راقبوا القناة ليأتيكم كل جديد واشتركوا، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب بالقناة، وشكرا لكم.